لأ حبيت الرغي، حبيت. بس ممكن أبقى أقسّم الstories دي على كذا يوم عشان ما تزهقوش والstories تبقى كتير كده فوق. عايزة بقى كلامي ده موجه للناس الsellers أو الشركات اللي بتعرض شغل يعني على الناس أو كده. عايزة أقول لهم يعني بلاش رخص بصراحة يعني. اللي عايز يقدم حاجة يعني يعرف الناس على الشغل بتاعه وعايز يخلي الشغل بتاعه يكبر وينتشر، بيصرف عليه. يعني عايزة أقول لكم اللي بيقدم حاجة بيقدم محتوى، اول حاجه بيعملها بيصرف على التليفون الكاميرا. لما الدنيا بتظبط معاه شويه بيبدا يجيب كاميرا، بيبدا يجيب رينج لايت، بيجيب اضاءه كويسه، بيجيب مايك. يعني بيصرف على المحتوى بتاعه عشان يعلي من الكواليتي بتاعته ومن ادائه. وبيبدا يمنتج بطريقه كويسه. الاول يبقى مثلا برنامج عادي، بعد كده برنامج بفلوس. يعني بيبدا يصرف على المحتوى اللي بيقدمه طالما هو عايز يقدم حاجه ويعمل حاجه. كذلك الشركات اللي بتبدأ بيزنس بتبقى عايزة البيزنس بتاعها يكبر، فبتبدأ تبعت للناس علشان يكبروا البيزنس بتاعهم. مش عايز يعني انت عايز الناس يعني معلش تبرشط عليهم. يعني انت عايز الناس تتكلم عن البيزنس بتاعك ويكبروه لك ويبدأوا ان هم ينشروا البيزنس بتاعك، وانت ما تديهمش حقهم. يعني انت بس عايز اللي هو ده اسمه يعني انت بتبتزهم. انا بحس ان الموضوع ابتزاز ده للناس. كلامي لاصحاب الشركات، لما تيجي تعمل بيزنس ادرسه من كل الجوانب. يعني حط بادجت معينه للماركتنج، ان انت هتعمل ماركتنج بالمبلغ الفلاني، وابدا وزع الدعايه بتاعتك على كذا حاجه او كذا شكل، بحيث ان انت توصل للتارجت او الحاجه اللي انت حاططها للبيزنس بتاعك. لكن ما تقللش من البيزنس بتاعك والماركه او الحاجه اللي انت عايز تعمل تكبرها وتيجي على حقوق ناس تانية. ده بالنسبة لأصحاب البيزنس. يعني كلامي بقى للناس اللي هي يعني بتقدم المحتوى، سواء كنتي انفلونسر، بلوجر، صاحبة محتوى، ايا كان من المسميات. ما تخليش حد يضحك عليكي ويبتزك، وانك انت علشان مثلا حابه ان انت تكبري او حابه ان انت تشتغلي او حابه ان انت يكون من الناس اللي هي بيجي لها كامبين وبيجي لها شغل والكلام ده كله. اسمه شغل. بص انا قلت ايه؟ اسمه شغل. شغل يعني حاجه بتاخديها وبتاخدي قصادها فلوس، ده اسمه شغل. لكن انا هسمي الحاجه، انا هبعت لك الجفت الفلانيه وتعملي لي عليها فيديو وريل وستوري وتكلمي هنا وهنا والمنصه كذا وكذا وكذا. انت كده مش جفت، انت اولا بتقولي لي هديه وبتتشرطي انت عايزه ايه. يبقى ده اسمه شغل. شغل يعني في مقابل. يعني انت بتعرضي عليا حاجتك، بتقولي لي حاجتي فيها واحد اتنين تلاته، انا عايزاها بالشكل الفلاني، وانا بقول لك طريقه شغلي واحد اتنين تلاته وعايزاها بالشكل الفلاني. اتفقنا؟ الديل بيتم. ما اتفقناش بنعتذر بكل شياكه، وبيفضل الاثر الطيب ان انا كان نفسي اشتغل مع الناس دي وما حصلش نصيب. لكن ان انا اروح ابتزك اقول لك ليه يعني وعشان ايه، او اللي هو مثلا احسسك انك انت قليله قوي، او احسسك انك انت يعني بتطلبي اكتر من حقك، او الكلام ده كله، ده شيء مش لطيف قوي. وكلامي برضو لناس اللي بتقدم محتوى، لو انت حتى عندك 10 فولور 10، ما تشتغليش ببلاش. ما تشتغليش ببلاش. لو هتاخدي يعني انت في الاول حطي لنفسك بادجت قليله، لو هتاخدي قصاد اي شغل هتعمليه 100 جنيه، هيبقى اسمه انت خدتي ال 100 جنيه قصاد الشغل بتاعك. لكن مفيش حاجه اسمها فري او الكلام ده كله. حاجة كمان عايزة أوضحها للناس بقى نفسها، فكرة أصلا الاختلاط. لأن دلوقتي الموضوع أنا معاكم انتشر وبقى موجود كتير قوي، فكرة الانفلونسر والناس البلوجر والناس الكلام ده، المسميات دي اللي أنا أصلا ما بحبهاش أصلا، ولا بحب حد يصنفني بيها. أنا بني آدم عنده معلومة حب إن هو ينشرها عن طريق السوشيال ميديا، وابتدت إن هي الدنيا يعني تتعرف من خلاله. الفكرة بقى اللي أنا عايزة أقولها من زمان، فكرة الحد اللي زي دي،
هي موجودة من زمان بس ما كانش ليها مسمى. يعني فكرة إن أنا مثلًا وأنا رايحة من أيام مثلًا هاتكلم عن نفسي، من أيام مثلًا دروس الثانوية العامة، أنا بالنسبة لي لمّا كنت بانزل رايحة الدرس كان بالنسبة لي ده الوقت اللي هو أنا رايحة خلاص يعني هاخد بقى break من المذاكرة ونازلة رايحة الدرس، فأنا هالبس لبس كويس ونضيف ومكوي، هاحط شوية رتوش كده من الmakeup، هاضبط طرحتي يبقى شكلي حلو. ده كان بينعكس على بعض البنات اللي في نفس سني ان انا رايقه او ان انا ما بذاكرش او ان انا شخص يعني اللي هو ايه، مهتم بحاله قوي مش مهتم بالمذاكره. المعتقد ده غلط جدا، يعني انا معرفش ازاي اللي يهتم بنفسه ويبقى نازل نضيف رايح المكان ناس ما تشمش منه ريحه مش لطيفه ويبقى شكله حلو العين تحب تشوف شكله حلوه، ان ده شخص مش بيذاكر. في حين ان انت لما تبقي نازله بعماصك وشكلك مش مهندم واسمك بنوته، ده كده انت ست مجتهده وانت كده هتقفلي وهتبقي يعني من الاوائل. المعتقد ده يعني لو هو لسه عند البنات ما يعني لا ما انصحكيش ابدا ابدا تكملي فيه، يعني لان ده معتقد مش ظريف قوي خالص، يعني خالص، يعني مش شرط الانسان يبقى معفن عشان يبقى هو مجتهد، مش تمام خالص. المهم خلينا في الموضوع اللي انا عايزه اتكلم فيه، اللي هو موضوع الدعاية والحاجات دي موجودة من زمان بس ما كانش ليها مسمى عن طريقنا عادي. اللي هو لما انا كنت بروح مثلا الدرس وفي بنوتة بقى تعجبها مثلا الطرحة اللي انا لابساها فتقول لي منين، فاقول لها من المكان الفلاني، فانا كده عملت للمكان الفلاني ده دعاية، فراحت اشترت منه. وعلى فكرة كان ده بيحصل، يعني انا كنت بشوف محافظ مع البنات مثلا وهي مطلعاه من الشنطة او حاجة فكانت بتعجبني اسالها منين، تقولي ده من الراجل الفلاني، فكنت بروح للراجل الفلاني وكنت بجيب منه. فده هي عملت له دعاية من غير ما هي يبقى ليه مسمى. كذلك لما البنات كان بيعجبها مثلا لفة طرحة انا عاملاها فتقول لي هو انت لفة الطرحة ازاي، فاقول لها مثلا انا حاطه الدبوس كذا وعامله كذا وجايباها كده وعاملاها كده ومش عارف ايه، فكانت بتعملها. فكذلك هي كانت بتقلد او بتقلدني من غير ما ده يبقى ليه مسمى. ليه بقى احنا، انا عذراكم، يعني انا عذراكم، انا بتكلم وفي نفس الوقت عذراكم. لما الموضوع بقى محتوى، يعني انا لما حسيت ان انا بتسال كتير، انا عن نفسي كان في ناس بتوقفني كتير في الشارع وستيل والله، يعني ناس في المولات مثلا ممكن تسالني ممكن اعرف درجه الروج اللي انت حطاها، ممكن اعرف الطرحه دي جايباها منين، كده بيبقى ممكن اعرف الشنطه منين. فالاسئله دي بين البنات بتبقى طبيعيه جدا. فالموضوع بقى متصنف شويه ان ده بقى خلاص بقى ليكي اسم بلوجر او كونتنت كريتور او يوتيوبر او ايا كان يعني، وبتقدمي الحاجه اللي انت الناس بتسالها عليها. ده بقى اسمه اللي هو فعلا المحتوى، اللي هو المحتوى اللي الناس بتستفيد منه، اسماء بقى او غيرها، بس جايبه طرحه، جايبه روج، بتحط الميك اب ازاي، بتشاور، بتعمل ازاي، عايزه ابقى جلد نضيف. الحاجات اللي احنا بنقدمها دي بتكون مفيده للناس فتقدر ان هي تستفاد منها وترجع لها لما تكون عايزه تعمل حاجه. كذلك الموضوع ده او المهنه دي انا هسميها مهنه هي مفيدة في ايه؟ ان هي بتوفر عليكي فلوس في حاجات تانية. انت مثلا حاطة في دماغك ان انا اشتري المنتج الفلاني، فطلعتي لقيت حد بيتكلم عن المنتج ان هو مش حلو، ولقيتي بيعرض تجربته هو مش حلو ليه، فقلتي اه لا ده ممكن يعمل معايا كده فلا مش هجيبه، فكده وفر لك فلوسك. فاذا البني ادم ده شغلته او مهنته مهمه ان هو وفر لك فلوسك، خلاكي او نور عندك حته ان انت مثلا تشوفي بديل او تشوفي مكان تاني. فاللي انا عايزه اوصله ان فكره الشخص اللي بيقدم محتوى هي فكره كويسه ومهمه، بس هي سلاح ذو حدين. في ناس بتستخدمه صح وربنا يبارك لها، وفي ناس بتستخدمه غلط في تضليل ناس تانية. فالفكره بقى ان انت يكون عندك الوعي تقدري تميزي بين فعلا الشخص اللي بيقدم محتوى محترم بيفيدك، جربتي كذا حاجه منه وفعلا كانت مفيده، سواء بقى جربتي منتج او جربتي تكنيك او جربتي لبس او جربتي اي حاجه من اللي هو بيقدمها فادتك، فساعتها هتحسي ان الشخص ده عنده مصداقيه. ده غير كمان ان انا هخصص نفسي في الموضوع ده اكتر اتكلم فيه عن نفسي، ان ربنا اللي يعلم. انا يعني يمكن مش منتشره وما عنديش عدد جامد وزي ناس كتير والكلام ده، مع اني انا من 2015 وانا في المجال ده،
ولكن يعني الحمد لله أنا مبسوطة لأي حاجة أنا وصلت لها لحد دلوقتي الحمد لله، لأني يعني بابقى مبسوطة وأنا قاعدة مرتاحة، ما فيش حاجة أنا ضللت فيها حد، ما فيش حاجة خدت فيها فلوس وقلت عكس اللي أنا شفته منها. الحمد لله في حاجات كتير بتوصلني بعد ما بكون أنا اتفقت عليها، والحاجة دي قسما بالله يعني بتكون بمقابل كمان، ولكن لما بتوصلني ما بلاقيهاش ان هي قد الجودة اللي انا اطلع اتكلم عنها، بتكلم بكل شياكة ان حد يجي مندوب ياخد الحاجة انا خلاص هكنسل الديل. ممكن ما اجرحش اصلا صاحب الحاجة واقول مش هقبلها ليه، عايزي بكل شياكة انا لغيت الديل وخلاص مش هشتغله. ممكن بقى سواء مثلا يكون لبس الكواليتي بتاعته ما عجبتنيش وسعره مبالغ فيه، ممكن يكون المنتج مش مناسبني فانا استحالة اطلع اتكلم عنه واقبل ان حد غيري يجربه او يحصل له حاجة بسببي، فاستحالة. فالحمد لله الواحد بيبقى قاعد مرتاح يعني جواه كده مرتاح وضميره صافي ومرتاح ان هو مش بيأذي حد. فالفكرة ان المجال نفسه بقى كتوتال يعني سواء انا او غيري بيكون مفيد فعلا. سواء مثلا انت هتجيبي جهاز في البيت عندك فالاجهزة غالية وهتدفعي مبلغ كبير، فلما تشوفي كذا حد عامل ريفيوز بتجمعي داتا او ده اتكلم عن ده او لا نفس الميزة كذا حد شكر فيها فخلاص يبقى الجهاز ده او الماركة دي كويسة. كذا حد اظهر عيوب الجهاز ده فلا الماركة دي انا هبعد عنها. فاذا الريفيوهات دي مهمة، اذا الكونتنت كرييتور او الناس اللي بتعمل ريفيوز هي ناس مهمة في حياتنا، لان بيخلينا هما مرجع لينا قبل ما اجي انا اتدبس وادفع فلوسي في حاجات ممكن تكون مش حلوه واحتار بقى في ترجيعها او في استخدامها بعد كده وتطلع مقلب او الكلام ده كله. اللي انا عايزه اوصله لكم في النهايه ان انتوا يبقى عندكم وعي تميزوا بين الناس اللي بتبيع لكم الهوا، وبين الناس اللي فعلا بتقول كلام محترم يبقى مرجع. انا عايزه اجيب الحاجه الفلانيه اشوف فلانه اللي انا جربت منها كذا حاجه وكان عندها مصداقيه، وارجع للريفيوز بتاعتها شافت ان فعلا الحاجه كويسه هجيبها بكل امان وابقى حاسه ان انا بدفع فلوسي في مكانها. الحاجه مش حلوه يبقى خلاص مش حلوه. بس انا طولت عليكم كتير ورغيت كتير لدرجه ان انا اللي صدعت. بس الصراحه انا كل الكلام ده كنت محوشاه وكنت عايزه اطلع اتكلم فيه بقلب قوي كاني قاعده معاكم كاني قاعده مع حد من صحابي بنتكلم كده مع بعض زي ما بتكلم مثلا مع صاحبتي واقول لها ده بيحصل كذا ده لا هاتي ده لا اعملي. صحابي لما بيجوا يشتروا حاجه نجيب ده ايه رأيك فيه، طب اللون طب الشكل طب الماتيريال طب مش عارف ايه. فالحاجات اللي هي بتبقى مرجع دي لما بتكون عن ثقة بتريحك وبتوفر لك فلوسك. بس كده وطولت عليكم جامد قوي بس والله كنت وحشني ومبسوطة جدا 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 ان انا طلعت كده اتكلم معاكم يعني كتير.